اللهم يا ودود يا ذا العرش المجيد فعالا لما تريد. اللهم ارزقنا في هذا الصباح حلو الحياة وسعة في الرزق وراحة في البال، وألبسنا لباس العافية وحسن الخاتمة يا أرحم الراحمين. اللهم يا ودود يا ذا العرش المجيد فعالا لما تريد. اللهم ارزقنا في هذا الصباح حلو الحياة وسعة في الرزق وراحة في البال، وألبسنا لباس العافية وحسن الخاتمة يا أرحم الراحمين. اللهم يا ودود يا ذا العرش المجيد فعالا لما تريد. اللهم ارزقنا في هذا الصباح حلو الحياة وسعة في الرزق وراحة في البال، وألبسنا لباس العافية وحسن الخاتمة يا أرحم الراحمين. اللهم يا ودود يا ذا العرش المجيد فعالا لما تريد. اللهم ارزقنا في هذا الصباح حلو الحياة وسعة في الرزق وراحة في البال، وألبسنا لباس العافية وحسن الخاتمة يا أرحم الراحمين.